واليوم يعني بكل أسف صراحة اليوم رئيس اللجنة التشريعية طلع بمؤتمر صحفي وتحدث عن قوائم نسبية وعن الخمسة بصوتين. أنا أعتقد يعني المؤتمر اليوم كان مخيب للآمال. رئيس اللجنة التشريعية صرح قبل فترة وقال إن لم يتقدم أي نائب بمقترح عادل في توزيع الدوائر. تقدم النائب عبد الهادي العجمي بمقترح عادل، اللجنة التشريعية صرفت الأنظار عنه وقالت راح نحوله إلى المفوضية. هذا حق أصيل. قضية تعديل الدوائر حنا كنا نرفض مرسوم الفردي، مرسوم الصوت الواحد، لأن لم يأتي من المجلس. اليوم المجلس اللجنة التشريعية تقول سنفوض ونترك هذا الأمر للمفوضية، المفوضية العليا للانتخابات. هذا الأمر ما هو صحيح. أنا بالنسبة لي ماني ضد القوائم النسبية ولا ضد القوائم 5 ب2. أنا ضد أن القوائم النسبية المطروحة وفقا على 5 دوائر، 5 ب2 مطروحة على 5 دوائر. أنا أتكلم عن عدالة سواء كانت قوائم نسبية أو 5 ب2. قضية أخرى تكلم عنها رئيس اللجنة، قال لا تنطرون منا إن ناخذ منطقة ونوديها منطقة ثانية. هذا كلام خطير. إذا أنت رئيس اللجنة التشريعية وتصرح تقول لا تنتظروا منا ناخذ المنطقة هذه ونحطها بالمنطقة، أجل تنطر منه يقوم بتوزيع الدوائر. فلذلك أنا أطالب النواب في جلسة 28/12 أن ينظروا لتقرير اللجنة التشريعية وأن ينظر في اقتراح عبد الهادي العجمي أو أي اقتراح عادل. بصراحة كل النواب الفترة السابقة يتحدثون عن عدالة. لا يجوز أن يكون 250,000 في الدائرة الخامسة يختارون 10 نواب. لا يجوز أن يكون 250,000 في الرابعة ويختارون 10 نواب، بينما في 80,000 تختار 10 نواب. هذا كان ديدا كل المرشحين بالفترة السابقة. أنا أتمنى اليوم أن المرشحين يعني يجسدون تصريحاتهم السابقة على أرض الواقع في قضية تبني العدالة. أما قضية البعض يريد أن يقوم بوصاية على مجاميع أو على الدوائر ال5 في قضية نقوم بوصاية أن نحن يا جهة معينة نعلم ما هي الطريقة المثلى لكم لاختيار مرشحينكم. لذلك حنا نطالب بالعدالة التامة، وأي مقترح يتجاوز العدالة مرفوض. فلذلك حنا نؤكد أن اليوم اللجنة التشريعية أخفقت في قضية أن التغاضي عن موضوع مناقشة العدالة، أخفقت في التنازل عن حق أصيل لمجلس الأمة. حنا في الفترة السابقة المرسوم الصوت الواحد كنا نرفض الوصاية، إن هذا أمر مرتبط في مجلس الأمة. الآن تجي اللجنة التشريعية وتقول وتتنازل عن الحق الأصيل للمفوضية اللي معينة من الحكومة. أنا ما أدري ليش البعض يتحسس من موضوع العدالة. لذلك أطالب كل النواب اللي يحترمون المادة 7 من الدستور وأن العدالة مطلوبة في اختيار ممثلين الأمة أن ينظر بهذا الاقتراح في جلسة 28. هل تعتقد أبو بدر بأن القانون اللي يحيكون الآن في مجلس الأمة لصالح شريحة من النواب مثلا لبقائهم مرة أخرى أو يعودون مرة أخرى للمشهد السياسي؟ بغض النظر، أنا أتكلم عن أدبياتك. أنت قاعد تطلع تتكلم عن قضية العدالة في كل شيء. الآن لما يجي على المحك في موضوع تعديل الدوائر تغض الطرف وتنظر إلى الموضوع القوائم النسبية. حتى القوائم النسبية أنا ما عندي مشكلة مع القوائم النسبية، لكن يجب أن يسبقها هناك بعض القوانين. لما أغلب من تبنى موضوع القوائم النسبية هم مجموعة معينة من النواب اللي يبون العمل الجماعي. احنا ما شفنا عمل جماعي. احنا شفنا في استجواب مهلهل المضف في نواب 2 من كتلة واحدة، شعيب المويزري وأسامة الزيد. شعيب صوت مع الاستجواب أو تحدث مؤيد للاستجواب، وأسامة الزيد معارض للاستجواب، وهم من كتلة واحدة. فلذلك قضية أن القوائم النسبية يسبقها إنشاء الجمعيات السياسية، يسبقها بعض القوانين، لكن نحن الآن نتحدث عن العدالة. أي نائب في كل الدوائر يتغاضى ويلتفت عن موضوع العدالة هذا أمر غير مقبول. والنواب في جلسة 28 أمامهم مسؤولية وطنية في تحقيق العدالة في توزيع الدوائر.